allez bien. معكم لي ديليس دو سابي. اليوم جبت لكم اون غوسيت اللي هي اليوم جيت زادبه ديريكتومون. اليوم جبت لكم اون غوسيت اللي هي البراج. البراج حنديرها لكم. بون كاينه التقليديه ندير لها ان شاء الله، ندير لها نهار ونديرها لكم. التقليديه تجي مبسه الله الله كيما تاع الزمان. واليوم حندير لكم البراج ولا المبرجه بالحليب. عندها لوغو ديالها بيان سور الزبده. نبداو بسم الله لي ميزور واش نسحقوا كوم انغريديون كوم توجور. واش نسحقوا في لي زانغريديون واش نسحقوا ثاني شحال نسحقوا لي ميزور. نسحقوا سميد متوسط، هنايا نسحقوا 3 كيلات سميد موله. هاوليك في المتوسط الكيله الدوزيام، كيله ولا الكيله الثانيه، الكيله الثالثه. نزيدو لها، قلنا درنا 3 كيلات تاع السميد كما راكم تشوفوا. نزيدو لها كيله تاع الفارينه. دوك نزيد ندوب لا مارغارين ولا الزبده. جينيرالمون سي لا مارغارين. انا جوتيليز سي كوم توجور سي با دو لا بوب. جوتيليز ولا جو في اوتيليزي ولا نستعمل فوالا لا مارغارين. حندوبها نسحق كيله تاع مارغارين دايبه، تكون دافيه بيان سور، ما نديروهاش هكذاك محروقه. ونزيدو نص كيله تاع زيت. دوك نوري لكم. قلت زيت يا خي ماشي زيت فوالا. نزيدو هنايا لو طون راني ندوب، راكم تسمعوا في الميكرو راني ندوب في الزبده. نزيدو واحد المغرف صغيره تاع الملح. هاي ليك ندسوها ماشي ندسوها مازال، نحطو قبل الملح مع الفارينه. دوك نزيدو لو غران نبدا نشوف فيهم الزبده هذيك. هاي الكيله تاع الزبده. نبدا ونزيدو نص كيله تاع زيت. نص كيله زيت. هاي لك نص كيله زيت. نبدا نزيد نوجد الحليب نسحقو كيله تاع الحليب. نخلوها بجيه بيد ما نبسو السميد ديالنا. نبدا تجيكم ان اوتر غو. هكذا تخدموا بلا بوم دي مان هكذا بهذه. نسيت حاجه دوكا نجيبها. هاي لك هذه سي فاكولتاتيف كيما حبيتو. شويه تاع لاغوم ولا ليكستري تاع الزبده باش يجيكم لو غو هذاك تاع الزبده. هذا كيما قلت لكم سي فاكولتاتيف. هاي لك هكا ديروها. هذه كيما قلت لكم اللي حبيت نجيب هذا لو غو. المهم الريحه تاع الزبده.
بعد ما بسست هاي كما راكم تشوفوا. بسست مليح سميت بسستو بلوتو ها كما راكم تشوفوا. نزيدو الكيله تاع الحليب هاي ليك، نديرو نص منها نحركو باش ننمو العجين ديالنا. ان تو سي كيله باسكو ما تنساوش بديك سميد متوسطه. هاي لك الكيله هذيك. تجيكم بسس الله يبارك واش نقول لكم. هكا هنا نخليوه يريح شويه، نغطوه بلو ساك دو كونجيلاسيون. نقص نديرو قبل 2 بول، حنا نحتاجو 2 بول داكوغ. هكذا باش نروحو نوجدو الغرس تاعنا. نغطيهم بلو ساك دو كونجيلاسيون افيك ان طورشون، نخلوهم يريحوا. كما قلت لكم نجبدو دوكا الغرس قلت بون الغرس راني نيتيليزيه ما نكذبش عليكم. هكذا نغطيوه بالطورشون كما شغلنا. نبيت نوجدو لاباس تاعنا هي كما قلت لكم تمر. انا نستعمل هدايا لا غازيل هايل هابلك هاد لا مارك، ولا هذاك تاع الميزان. هذاك تاع الميزان تاني بنين وشنو برك فيه بزاف العظم، هذاك لازم نفوره يعني 1 كيلو. ها هايلك شوفوا درت هنا نص باكي. وهم نتوما على حساب سندير هاديا باسكو نحط الاخر هكذا تجي ها دايره نص. فوالا بون العظم كما قلت لكم ما فيهاش يعني تجيكم هكذا هاونيك. ها مازال ما رميتهمش نوريهم لكم باش تشوفوا بعينيكم. تما ما كاش ما فيهاش كامل. ها شوفوا في نص باكي يعني في 500 غرام. شوفوا شحال جا ما فيهاش. دوك نولوا التمر تاعنا ولا الغرس هاونيك نسحقو ساك دو كونجيلاسيون هاونيك. حبيت ديرها تقرصها مدوره، حبيت تقرصها مستطيله كما قال واحد هكذا. دوكا نوريكم هذا شويه باش تشوفوا هاك الرولو باش نحلو الغرس ديالنا العجينه تاع الغرس باش ما تلصقناش. فهمتوني تجيكم الخدمه سهله. علاش نقول دائما كاين حوايج بوغ لي ديبيوطون باسكو جزنا عليها. احسن شحال من حاجه نحبوا ماشي شحال من حاجه نتشهاو ناكلوها نشروها. شحال نعياو نشريو لا غير شحال نعياو.
من هذوك لا تكنولوجي ومع لي ريزو سوسيو ايتو نتعلموا بزاف حوايج. لي حبت لاباس ديالها تجيها رقيقه ترققها، اللي حبتها خشينه تخشنها. انا ما نكذبش عليكم، انا نحبها تجي رقيقه، ماشي رقيقه بزاف مي رقيقه. دوك نوريكم السمك ديالها شحال. شوفوا هايليك نوريكم السمك تاعها برك ابوبخي. السمك ديالها شوف كيفاش تجي، بنتيكم ابوبخي مليحه مخشينه. ما دوك هاديه نديروها بجيه، دوك نجبد تاني يا اخي كيما قلت لكم ما نخبي عليكم والو. نوري لكم لاطاط كي تخلوها بزاف تريح من بعد تشرب، تكون مبسه بالبزاف. راكم فاهميني؟ ما نخبيش عليكم. انا كي خليتها كنت اوكيبي بحاجه وحده اخرى، جيتي اوكيبي مع الفطور ايتو. الوغ سكيفي كي خليتها كيما نقولوا اسمو كيما المقروط، كي نخلوه يريح يشرب هذاك لو ليكيد ويجي التبساس تاعو. شفتو كيفاش من بعد كي يجي ناشف، الوغ اوتوماتيكمون لازم نزيدو نشربو. الوغ انا زدت له شويه حليب باش نميتو. شوفوا ها، شوفوا هادي شفتوها هكذا. بون سي نسكنها بس كنحل لاباط. شوفوا هاد الاخرى هادي راهي ناشفه. هادي دوك نعاود نحلها لكم داخل الكسعه تشوفوا كيفاش الفتة تاعها كيفاش تجي مفتة. مانيش حابه نمسها سينو تجي تتفتت لي كامل. شوفوا لا ديفيرونس ميم لا كولور. Vous avez vu qu'il y a une différence de couleur. Voilà. هذه دوك نعاودو نولو ليها. يمكن قبل هذه نبدا نسقموها قبل. نبدا لا راه عندي بزاف لي فيديو كوم ما عنديش الوقت لا غالب باش ندير لهم لو مونتاج. قلت كل نهار نحط لكم وحده، نحط من داك زوج لا غالب. ريحه الزبده لا غوم هذيك تاع لو بور اللي درناها. كاين تاني البراد تحت ديالهم اللي يحب، كاين يديروه شويه خشين، كاين يديروه كل واحد كيما يحب الطريقه تاعو كيفاش يديروا. راكم فاهميني؟ هكذا نطاليوها. واش لازم هذا لو ساك دو كونجيلاسيون ولا بابي كويسون لازم يكون باش تجيكم خدمه سهله، باسكو يجي بزاف مبسس هكذا. هكذا ديروا هاك وبي طبعوا بصبعكم هكذا. ها هاك دخلوا بصبعكم داخل. واش نديرو دوكا؟ نجبدو نعاودو نزيدو نسقمو. دوك نزيد لاباط من فوق ونبداو نعاودو نسقموها هكذا. نحو
نحلو هاد الجهه هكذا نص هكذا. شوفوا كيفاش تجيكم الخدمه ساهله. ها جبدوها فاسيلمون. شوفوا اسهل من هكذا ما كاش. ها هكذا ميم تشوفوا هكذا يخص هنا في لي كوتي ما عندكم ما تخافوا. دوك نعاودو نرقعوهم بالبياسات. حنا دوكا نولو لهادو كوم هادي دوكا. هادي تشدوها هكذا كما راكم تشوفوا. ها بسم الله باش نخدموا الاخرى. بسم الله. راني حابه نوريكم برك كي تشرب. ها شوفوا. ها شوفوا كيفاش ولات. شفتوا كيفاش راهي تتفتت. ها ما تخافوهاش. عاودوا جبدوا الحليب. زيدوا جبدوا ماشي عاودوا جبدوا. زيدوا جبدوا الحليب. ها شوف. شوفوا باش نديروا لها. نزيدوا لها الحليب هكذا. ها بشويه برك شويه. هكذا. شو كي راكم تفتلوا زعما ما عرفوش يفتلوا شغل كي رانا نفتلوا في الطعام هكذا غير بصبعتيكم هكذا. هافين برك هكذا. ها نزيدو غير بشويه. ها شوفوا حتى وين. شوفوا كانت هكذا كانوا فتات بي ابخي يبداو يولوا دي بول بشويه بشويه. ها دوك هكذا نزيد لها غير ابين برك. ها ريغاردي ابين بلاص هنا نحبسو. شوفوا ها هكذا بلاصتو تحطوا لينا اون بول. شوفوا ها حتى ما نخلوها في القصعه ديالنا. ها شوفوا. ها شوفوا. ها هكذا. ها شوفوا البول كيما الاخرى ولات. ها هايلك. ها كيما راكم تشوفوا فيها هكذا. دوك نعاود نجبد هذيك اللي ايطاليت فيها العجينه تاع الغرس. هذه تجي مع الاخر هكذا كيما راكم تشوفوا. عاود جبدتها هكذا هايلك. نعاود نجبد هذيك الاخرانيه هذيك اللي حليتها معاكم دوكا. دوك هذيك كيفاش ندير لها نقلبها باش تجي من فوق على جال لو ساشي هكذا. كيفاش تجي اللي ما تعرفش ولا سيي ديرها صغيره هكذا ديريكت. هكذا معليش شكون بكم جات فريمون بزاف. هكذا ملي ما حبتش تحلها تجبد هكذا وتفتت ودير. ها شوفوا كيما انايا. باسكو دوك نعاودو كاع كامل نسقموها. ما حاش نحي هاد لو مورسو باش تشوفوا بعينيكم باش ما تطيحوش في الاخطاء هكذا تحصلوا تباصيو. ها الا حصلتو ديروا كيما انايا. ما حبيتش نكوبيها باش تشوفوا كيفاش تجي هكذا. نسقموها هكذا ونشوفوها خشينه تنحو نديرو هنايا هكذا. هكذا قلت لي فاش ندير نسقموها بالرولو اللي خدنا. هي متخرج كاع هذيك اللي هكذا
ها هذا فوالا. نبداو دوكا بالرولو باسكو هكدا راهي خشينه بزاف. شويه منا كما قلت لكم ما تخافوهاش. بون تقولوا كو يعني واحد كيكون ابيتوي باسكو نتا كي تقولي هكذا بيسك تعرفي لها ايتو والله ما تخافوها. ها شوفوني قدامكم شفتوا كيفاش راحت لي هربت لي شويه مي ما حبيتش نحي. قلت والله ما نحي لو مورسو هذايا نخليه هكذا باش تشوفوا اون كاو كي طيحوا هكذا في كيما لو كا اللي صرا لي انا. بون انا ما صرا لي نورمال بصح تمتم نرقعها. ها رقعتها ما تقولوش كاع. ها شوفوا طابيو هكذا باش تجيكم رقيقه وتجي كامل ماشي رقيقه مي تجي لازم كامل كيف كيف. لو شوا عندكم هاي كيفاش جات كبيره الله يبارك. انا حليتها كبيره العجينه هكذا. شوفوا عندكم نتوما لو شوا حبيتو تقطعوها بلو كوتو ولا حبيتو تقطعوها بلو مول تاع البراج ولا تاع المبرجه. ها اللي كاين هدايا كاين يعني بانواع وانواع. تحبوا تجي مبرجه هكذا لي كوتي دو توت لي فاصون. دوك ندير معاكم بهاد الجهه وبهاد الجهه السامبل. ولا حبت بالموس غير بلو كوتو تنحو هكذا باش يجيكم كامل كيف كيف. تنحو هكذا هاد الطرف هكذا تقطعوا هكذا. لازم نجبد هكذا. شوفوا هكذا تجي شتو. راح نزيدو تاني منا هكذا نحو هكذا هكذا تجي نحو كامل شغل نرجعوها. وعلاش قلت لكم حبيت ديرها مستطيل تقطعها بالموس الله مرحبا. حبيت ديرها هكذا كيما درتها انايا كيف كيف. ها نجبدو هاد الليمون هادو على جبرك باش يجوا كيف كيف. هذا واش عندنا كم حاجه زايده. بسم الله. هكذا حبيتو هكذا ولا هادوك لي الطرف لي قعدوا كدا هادوك نحوهم ساهل. نعاودو نحو لافارس ولا باط ونعاودو نديرهم شغل كيما المقروط كيف كيف. نوريكم حبه مبرجه. هادو هما كيما قلت لكم هادو. ها واش نديرو لهم نعاودو بالعقل برك. الغالب لازم تكون عندكم لا باسيونس. نحو داك التمر والعجين ولا اسمو الغرس هاوليك. هادو ما نخلوهم بجيه. هادو من بعد نعاودو نديروهم هكذا باش نوريكم برك كيفاش تجي. غير شوفوا كيفاش يجوا الله يبارك. شوفوا شوفوا شاش قلت لكم رقيقه في ريغاردي. شفتوا بسم الله. نحطها انا فوق الطاجين. اللي حبت تاني طاجين هذاك المبرج هذاك تاع المطلوع اللهم مرحبا. اللي حبت في السامبل كيما رايحه نديرهم انايا تاني دوك نوريهم لكم الطاجين. وهاي لك اللي راهي حبتها هكذا تقطعها شغل كيما الموس. وهذا الفصل الاخر تاعها سي با ميشون. ها شوفوا سهله مهله. هذه الطريقه اللي قلت لكم عليها. هذه لا روسيت مودرن كيما قال واحد البراج على الطريقه واش يقولوا مودرن هكذا حديثه وقيله هكذا الحديثه تاع دوكا. مي الطريقه التقليديه ان شاء الله نديرها لكم تاني. هاي لك نكمل نقطعهم كامل نعاود نولي لكم. ميزامي نسيت ما قلت لكمش على هاد لي كوتي. هاهم هادو هكذا نديرو لهم نسكبهم كيما المقروط هكذا. يجوز نخلوهمش هكذا خارجين. شوفوا نديرهم هكذا بصبعتينا فوالا. هامليك
نوريهم لكم في الطاجين. نشعلوا لهمش مليح باش ما يتنحرقوش ويطيبوا لنا من الداخل. ها شوفوا نزملهم لكم شويه باش تشوفوا. فوالا هذه هي لاطخوصه تاع البراج كما راكم تشوفوا فيها. هذيك بيان دوغي كما شفتوا دو ا زد كيفاش درناها. هاك شوفوها. وزيد تاني نسيت ما قلت لكمش لو غو تاع الزبده لاغوم هذاك ولا ليكسترا اللي درناه هذاك تاني يعني دون توسا كامل المبرجه ديالنا ولا البراج ديالنا السر ديالو سي هذاك لو غرا اللي درناه لا مارغارين اي ليكستري تاع الزبده مع الحليب. سورتو الحليب هو نمبر 1 في هاد الوصفه، هو اللي عطى لها الخفه ديالها. كان نسيت ما قلت لكمش ثاني من بعد كي تكملوا كامل طيبوه تخلوه لازم يبرد تخبيوه دون اون بواط دو كونجيلاسيون. يقدر يقعد لكم حتى لشهر. ماشي تقولوا تاع بيسك الحليب راح يفسد لنا يدور ولا. انا دوكا في وقت الشتاء ما يفسد لكمش، مي على الطريقه التقليديه ان شاء الله نديرها لكم كما قلت لكم. هذاك يقعد ما يصرالو والو. انا ما في قعد ما في نديرو ميم في الصيف ونخبيه في لا بواط دو كونجيلاسيون حتى لشهر ولا غير شهر وما صرالو والو. قعد هكذاك مبسس وبنين وحاجه ما تبدلت فيه. فوالا تشوفوا جات بزاف مبسه بزاف خفيفه بالحليب. الحليب هذاك هو اللي مدلها الاخر ديال الخفه. هذيك هذيك هاي نكنسو هكذا. شوفوا بزه تفتت. شوفوا جات بزاف هايله. ما عندي ما نحكي لكم، لازم تجربوها ذوقوها باش تعرفوا واش راني حابه. نقصد حابه نحق لكم لو ميساج ان شاء الله كو يوصلكم. بزاف بنينه والله العظيم غير يعني ما نحكي لكم. شهيتكم في الجنه ميزامي ان شاء الله تجربوها وزالي لا ريوسير تعجبكم. فوالا ديسي لا تهلاو في رواحتكم. على بروشين فيديو ان شاء الله 11 كنا ملحيين.